السلعة راه خصها تكون ثمن مناسب. فين المراقبه؟ ما كايناش، كاين الرشوه. كنا في شهر رمضان وكاين واحد الغلاء كبير ديال هذه البصله هذه. عزيز عاني في مهمة vendeur بالمربع 10 تابع لجمعية الاحسان والعصبه المغربية لحماية الطفولة في سوق الجملة والخضر والفواكه بالدار البيضاء. بالنسبة لهذا الغلاء ديال هذه البصله هذه، هذه البصله هذه فيها الاحتكار، فيها صحاب الشكار، صحاب فلوس صحيحه، شادين محتكرين مكناس، بودرباله، كيكو، هذيك النواحي تمايا، حيت ما كايناش المراقبه. واللي دخلوا حتى السوق هو بعض الاشخاص اللي داخلين السوق دايرين هنايا بقاع، شادين بقاع شارينهم بحال هذا المربع مبيوع ديال ايتام الموحد، ما عندوش مسؤول، وشادينو كيحطوا فيه البصله والخاوي، مستودعات الوضع، الصناديق الفارغة واحتكار البصل، ما فيش مراقبه. هاد الخاوي ما خصوش يتحط حسب الفصلين 61 و 62 من القانون الداخلي، والاحتكار ممنوع. فين المراقبه؟ فين شركة التنمية المحلية للخدمات؟ ما كايناش. هاد السلعة دخلت ديال برا ديال الصبليون. بصله هذه. هذه بصله ديال برا ديال الصبليون. حنا عندنا الجوده، شوف السلعة كي دايرة ديال برا كي دايره، هذا ما كيتشكاش بحال العنصله. صافي كتبع على هذه 8 درهم ونص. هذه فين دخلت دابا؟ دخلت المكازات. كيفاش كتجي دخلت هذا المربع؟ علاش؟ ما عنده لا ورقة لا والو، شكون غيستافد منه هنا؟ دخلت المكازه، شحال طابعه في المكازه؟ قلبوا الوراق شحال طابعه. هذه راه غيجيو تمن العبار غيقولوا لهم راه الديوانه مدونينه، واخا ماشي هما اللي مدونينه، مدخلهم ولا اللي مدونة وبيع عليهم هما، غيقول لهم لا حنا مخلصين الديوان. والبصله ديالنا حنا ديال هنا ديال البلاد اللي هي الجودة فيها، ورا الموسم ديالها هي سهلة الصراحه. عندنا الخضاريه خصها تكون، خص المستهلك ياكل 3 دراهم البصله دابا، 4 دراهم الخضاريه دابا. هذه مع محتكرينها كيبيعوها ب 10 دراهم، وفي العشر ديالها هما موالين العشر، هما اللي كيديروا كل شيء. هاد المافيا اللي كاينه في السوق الجملة، هاد العصابة اللي ملي جا هاد المدير هذا طلق لهم على عروقهم هنايا، ولا كل واحد في poste شبعوا.